انت بتختار مين يظهر له. وليه الناس بتحس انك تقيل عليهم كده؟ انت بتعمل فيهم ايه بالظبط؟ أنا ما بختارش، أنا بظهر للي بيسمعني، واللي بيحس بيا هو اللي بيسيب لي مكان. انت بتأذي الناس ولا مجرد بتظهر وخلاص؟ الاحساس اللي بيحسوه ده انت اللي بتعمله ولا ده منهم هم؟ أنا ما بأذيش، أنا بوريهم الحاجة اللي هم مش شايفينها، والخوف بيطلع منهم مش مني. يعني انت بتقول ان الاحساس ده جاي من جواهم. طب ليه كلهم بيشوفوا نفس الحاجة؟ وليه نفس الاحساس بالظبط؟ عشان مش كلهم بيشوفوا نفس الحاجة، كل واحد بيشوف اللي جواه. وانت شايف ايه دلوقتي؟ ولا انت فاكر انك مختلف عنهم؟ لو حسيت بالإحساس ده قبل كده وانت نايم، حاول ما تفتحش عينك وما تردش